الكواليس حلقة. ندري ايش طاح. الزبدة، هذا اليوم كان كل المشاهد، مو بس حلقة 20، كلها صياح، كلها صحت فيها لين أذنت. order اليوم ما هي اوني قبلها وقالت ترى بتصيحين واجد. انا قرأت المشاهد، شفت ان انا بصيح واجد وقعدت اصيح اصلا من اول ما ارسلوا لي الحلقة وانا اقراها واصيح. وكنت امس بطلع بس قلت خل اقرا ال order قبل لا اطلع. قريت ال order قبل لا اطلع، طلعت عيوني مفقعة كذا. تخيلوا انا في البيت بس قاعدة اقرا يعني عشان احضر للمشاهد اللي جاي، وصار اللي صار. وشوفوا عيوني كيف مفقعة من الصياح. بس ليش مو باين؟ شكلي يبيني اصيح الحين. المهم، هذا القلة سببت أزمة للمصور، بس يلا عادي، يلا عادي، هي قطع الجرح يعني مهما نحط بنس تطيح. لبس اليوم.